راح نتكلم على حساب التسارع في التمثيل البياني. هذا المحور الصادي وهذا المحور السيني. على المحور الصادي عندنا السرعة، أما على السيني عندنا الزمن. فلنفرض أن الرسم البياني كان بهالطريقة هذه. ما هو ميل ال VT؟ الميل هو فرق الصادات على فرق السينات. الصادات في هذه الحالة اللي هي ال V لأن هي الموجودة على المحور الصادي، أما السينات اللي هي ال T لأن هي الموجودة على المحور السيني. التغير في السرعة خلال فترة زمنية معينة هذا تعريف العجلة أو تعريف التسارع. فإذا ميل المنحنى يعطيك التسارع. الحين إيش رأيك لو غيرنا ال V هذه إلى ال D؟ إيش راح يكون الميل؟ نفس الطريقة، الميل فرق الصادات على فرق السينات. فرق السينات نفس ما هو، لكن فرق الصادات تغير. الدي المسافة المقطوعة خلال فترة زمنية معينة هذا تعريف السرعة. فإذا الميل في حالة الدي تي راح يعطيك السرعة، أما في حالة الفي تي راح يعطيك التسارع. خلينا نشوف هالمسألة. يسير قطار ببطء وهو يصعد تلا مرتفعا ثم تزداد سرعته عند نزوله إلى الجانب الآخر من التل. استخدم معلومات الجدول لرسم التمثيل البياني للسرعة والزمن. استخدم الجدول لحساب تسارع القطار خلال الجزء الثاني من رحلته. أول شيء راح أسويه اللي هو أحط المحور الصادي. أول شيء خلونا نحدد المقياس، فخلونا نطلع الورقة اللي راح نرسم عليها، وبعدها راح نرسم المحور الصادي والمحور السيني. المحور الصادي عليه دائما الفي، أما السيني عليه تي. أول نقطة اللي هو 0.6، بس انتبه أول شيء لازم أحط الوحدات. ثاني شغلة لازم أحدد السكيل، أحدد المقياس. أفضل قيم ممكن تستخدمها حق المقياس اللي هي 2 و4 و5 و10. فأي شيء إذا قسمناه على 10 يعطيك عدد صحيح، هذا ينفع تستخدمه حق السكيل. فلاحظ على المحور السيني 0 بعدين 10 20، فأفضل شيء إني أبتدي بال10. فهني 10، هني 20، بعدين 30 40 50 و60. لازم يكون السكيل مالي يحتوي على أول نقطة وآخر نقطة. أما على المحور الصادي 6 6 6 8، فأفضل شيء إني أبتدي من الاثنين. فهني 2، هني 4، بعدين 6 8 10 12 14. الحين نقدر نحط النقاط. أول نقطة 0 و6، فمحور السينات 0، الإحداث السيني 0 ونصعد 6، فراح تكون هني. فهذه 0 و6. بعدها النقطة اللي وراها 10 و6، فهني 10 ونصعد لما نوصل عند 6، فهذه هي النقطة، هذه 10 و6. بعدين 20 و6، هذه هي النقطة 20 و6. النقطة اللي بعدها عندنا 30 و8، فهذه 30 ونصعد فوق لما نوصل ل8، فهذه 30 8. النقطة اللي بعدها اللي هي 40 و10، هذه هي. واللي بعدها 50 و12، واللي بعدها 60 و14.
الحين أقدر أوصل، فراح أوصل نقاط ببعضها البعض. لاحظ هنا في غلطة بسيطة، أنا كاتب الوحدة تي، لا الوحدة بالثواني بهالطريقة هذه. الحين راح نحسب التسارع في الجزء الثاني من الرحلة. هذا الجزء الأول وهذا الجزء الثاني. الجزء الأول القطار تحرك بسرعة ثابتة، وبالتالي في الجزء الأول ولأن الميل هو التسارع، ففرق الصادات على فرق السينات، فرق الصادات ما تغير، راح يعطيك 0 على دلتا تي. فالجزء الأول من الرحلة اللي هو من هني إلى هني ما في تسارع ب0. لكن الجزء الثاني من الرحلة اللي هو من هني إلى هني في تسارع، والتسارع ثابت، وتقدر تتأكد من نفسك أن الميل ثابت. كل ما تأخذ نقطة الميل ثابت لها، وبالتالي التسارع ثابت. الحين نفس الطريقة راح نعتمد على آخر نقطة وأول نقطة. فالميل اللي هو التسارع فرق الصادات على فرق السينات. الفرق يعني V2 ناقص V1 على T2 ناقص T1. V2 هذه والT2 هذه، أما الV1 هذه والT1 هذه. فإذن الV2 اللي هي راح تكون 14 ناقص 6 اللي هي الV1. T2 60 ناقص 20. فراح يعطيني أن التسارع 0.2 متر على مربع ثانية. فهذا هو تسارع القطار عند نزوله إلى أسفل التل. فنلاحظ في حالة الصعود كانت سرعة القطار ثابتة، أما في حالة النزول تحرك القطار بتسارع، لكن التسارع هذا منتظم لأن الميل منتظم. خلينا نشوف هذا المثال. المعلومات في الجدول تمثل حركة سيارة، فأوجد تسارعها أو تباطؤها. نفس الطريقة راح نحط محور واي، محور اكس. محور واي دائما الفي، ونحط الوحدة اللي هي المتر على الثانية، أما التي بالثواني، وبعدها نحدد السكيل. لاحظ أن أفضل سكيل للزمن 2، فراح أبدأ بال2. أما بالنسبة حق السرعة أفضل شيء أني أبتدي بال5. تذكر الأرقام 1 و2 و5 و10، هذول أفضل الأرقام أن احنا نختارهم. فراح أختار أنا على للمحور الصادي 5، فراح أبدأ من 5 وانت صاعد. فإذن هني 2، هني 4، هني 6، هني 8، هني 10. لازم يحتوي السكيل على أول نقطة وآخر نقطة. هني 5، هني 10، 15، 20، 25. الحين نقدر نحط النقاط. أول نقطة 0 0، ثاني نقطة 2 ونصعد لما نوصل إلى 20. هذه تذكر أن السرعة على الصادات، أما الزمن على السينات. النقطة اللي بعدها 26. النقطة اللي بعدها 0 و10، ف0 يعني ما في ارتفاع، فالحين نقدر نوصل. فهذا هو الرسم. فإذا السيارة تحركت في تسارع، بعدين سرعة ثابتة، بعدين تباطؤ. خلونا نقسم المراحل. فلنفرض أن هذه هي المرحلة الأولى، وهني فهذه A، المرحلة الثانية B، والثالثة C. إذا يبي الميل أو يبي التسارع لأول مرحلة
فراح نقول A. الميل اللي هو التسارع فرق الصادات على فرق السينات. الفرق يعني النهائي ناقص الابتدائي، نفس الشيء بالنسبة حق المقام. V2 وين هي؟ اللي هي هذه النقطة V2 والT2. فهذه النقطة لو تلاحظ هي 22. وهني أول نقطة 0 و0 اللي عند الأصل. فالV2 عند 20 والV1 0 والT2 2 أما الT1 0. فراح يطلع ويانا الجواب 10 متر على مربع ثانية. الحين نروح على المرحلة اللي وراها اللي هي B. راح نستخدم نفس العلاقة. لاحظ أن المرحلة هذه الخط فيها أفقي، والخط لما يكون أفقي يعني الميل بصفر، فمن غير ما أعوض على طول راح أحط 0. فإذا ما في تسارع، السرعة هني ثابتة. الحين هذا الخط، النقطة هذه لاحظ أن هي صاداتها 20، أما سيناتها لما تنزل لتحت عند 6. ونبي النقطة هذه بعد، هذه ما لها صادات، أما سيناتها فإذا 10 و0. الحين المرحلة الأخيرة C، تسارع نفس العلاقة V2 minus V1 على T2 minus T1. هذا V1 هذا T1 هذا V2 وهذا T2. الحين راح نعوض. شلون أعرف V1 من V2؟ لاحظوا إحنا بدينا من هني، فهذا راح يكون 1 وانتهينا هني، فهذا راح يكون 2. فالV2 0 والV1 20، T2 10 أما T1 6. حط كل هذا بالآلة الحاسبة راح يطلع وياك سالب 5 متر على مربع الثانية. والإجابة هذه صحيحة. الإشارة السالبة تدل على أن الإجابة صحيحة. ليش؟ لأن الميل هذا سالب. لاحظ أنه لو تأخذ أي نقطة عليه فرايح باتجاه الميل السالب، فإذن الميل فعلا سالب، وبالتالي السيارة تتحرك في تباطؤ. فلاحظ أن السرعة موجبة لأن هي أعلى المحور فوق المحور السيني. أما في الحالة الأخيرة اللي هي C، التسارع سالب، بما أن الإشارات مختلفة يعني تباطؤ. لو كانت الإشارات متوافقة، لو كانت السرعة موجبة والتسارع موجب، أو السرعة سالبة والتسارع سالب، هذا يعني أن الجسم يتسارع. أما في حالة الاختلاف، حتى لو انقلبت الإشارات فيما بينهم، فإن الجسم قاعد يتباطأ. نأخذ هالمثال: تسير سيارة بسرعة ثابتة عندما رأى سائقها إشارة مرور حمراء، أبطأ سرعته إلى أن توقف. وضح حركة السيارة بمنحنى التمثيل البياني، السرعة والزمن. نفس الخطوات. فهذا محور واي أو محور الصادي، وهذا المحور السيني. فبما أنه ما ذكر الوحدات، راح أفترض أن الوحدة اللي هي راح تكون الوحدة الدولية. لاحظ أن أول شيء قال لي أن تسير السيارة بسرعة ثابتة، والسرعة الثابتة يعني ما في تسارع، يعني الميل بصفر.
وأي خط يكون ميله بصفر، الخط الأفقي، فراح نرسم خط أفقي لأن الخط الأفقي ميله بصفر، فهذه السرعة الثابتة. بعدها لما رأى إشارة مرور أبطأ من سرعته، فإذا الميل لازم يكون سالب في هذه الحالة في المرحلة الثانية، لأن لازم يكون في اختلاف بالإشارات، لأن المنحنى هذا فوق محور السينات، فالسرعة موجبة. عندها التسارع لازم تكون إشارته عكس عشان يكون السائق في حالة تباطؤ أو المركبة في حالة تباطؤ. فإذا إيش راح نسوي؟ راح نرسم خط الميل ماله سالب. فإذا بهالطريقة هذه، فلنفرض أن هني 50 وهني مثلا خلها 10. إذا قال لك أبي التسارع في المرحلة الثانية، فيبي التسارع في هالمرحلة هذه، التسارع هو الميل. فنفس الطريقة راح نقول أن التسارع فرق الصادات على فرق السينات، V2 ناقص V1 على T2 ناقص T1. ال V2 لاحظ، خلينا نشوف هذه النقطة شنو. لازم تعرف تفسر النقاط. هذه النقطة ما لها ارتفاع، وبالتالي صاداتها 0 لكن سيناتها 10. أما هذه النقطة لها صاداتها 50، ارتفاعها 50، لكن سيناتها فلنفرض أن سيناتها 5. فإذا 55 V2 اللي هي هذه والV1 اللي هي هذه، فإذا 0 ناقص 50 والT2 هذه 10 والT1 5، فراح يطلع وياي سالب 50 على 5، يعني سالب 10 متر على مربع ثانية. الإشارة السالبة تدل على أن الخطوات صحيحة، لأن الميل هذا سالب. لما تأخذ نقطة لاحظ أن الميل سالب، لكن تباطؤ السيارة يكون بشكل ثابت، لأن هني الميل ثابت وبالتالي التباطؤ ثابت. الحين اكتب الرموز اللي أول شيء تمثل السرعة ثابتة. السرعة ثابتة لما يكون التسارع ب0. التسارع ب0 يعني الميل ب0، فراح نختار الخط الأفقي. أي خط أفقي راح نختاره. فإذن A و C و G. الحين إذا يبي متى تكون السرعة متزايدة، راح نختار اللي ميله موجب. فلاحظ لما ناخذ نقاط الميل هني موجب، فلاحظ الميل متى يكون ب0 خط أفقي، الميل يكون موجب 1 لما يكون الخط بهالطريقة، الميل يكون سالب 1 لما يكون العكس. فإذن F. متى توقف؟ التوقف يكون لما تكون السرعة ب0. فمتى تكون السرعة ب0؟ لما يكون المنحنى منطبق على محور السينات ما له ارتفاع، فهني الفي ب0. والسرعة متى تكون متناقصة؟ يعني في حالة تباطؤ. فلما ناخذ كل نقطة نلاحظ أن الميل سالب، فإذن الدي. في عندنا نقطة ثانية اللي هي البي، تقدر تتأكد منها. فهني التباطؤ ثابت ومنتظم.